أصبحنا على فطرة الإسلام. أصبحنا على فطرة الإسلام. وعلى كلمة الإخلاص. وعلى كلمة الإخلاص. وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وعلى ملة أبينا إبراهيم. حنيفا مسلما وما كان من المشركين. وعلى ملة أبينا إبراهيم. وعلى ملة أبينا إبراهيم. حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أصبحنا على فطرة الإسلام. وعلى كلمة الإخلاص. وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وعلى ملة أبينا إبراهيم. حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أصبحنا على فطرة الإسلام. وعلى كلمة الإخلاص. وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وعلى ملة أبينا إبراهيم. حنيفا مسلما وما كان من المشركين. सब मिलकर पढ़ें.
أصبحنا على فطرة الإسلام. أصبحنا على فطرة الإسلام. وعلى كلمة الإخلاص. وعلى كلمة الإخلاص. وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وعلى ملة أبينا إبراهيم. حنيفا مسلما وما كان من المشركين. وعلى ملة أبينا إبراهيم. وعلى ملة أبينا إبراهيم. حنيفا مسلما وما كان من المشركين.